لا تطلب الشيء مرتين سوى من الله. والباب اللي بتسكر بوجهك عمد بحياتك ما تطلبه مرة ثانية. والناس اللي بتعمل شيء وبتعرف انه بيزعجك كمان، هدول الناس ما بيستحقوا تسامحهم، لانه بيعرفوا انه هالشيء بيزعجك وعم يعملوا. لذلك كمان اقطع لهم كرت واعطيهم النمر ودور على غيرهم.